في هذا الفيديو رقم 78 غادي نحسبوا لا كومبلكسيتي ديال الالغوريثم التالي. نفترض عندنا هذا البلوك ديال الالغوريثم ونحاولوا نحسبوا شحال هي لا كومبلكسيتي ديالو. الوغ كما شفنا في لي فيديو اللي دازو، دونك هاد لي دو بلوك دائما لا كومبلكسيتي ديالهم كونستانت هي او1. دونك كما كانت لا فالور ديال ان غادي يبقاو هما دو بلوك، يعني ما غاديش يتزادوا دوطخ انستركسيون. دابا غادي نشوفوا هاد لا كومبلكسيتي ديال هاد البارتي هادي. دونك في ليكزارسيس رقم 77 درنا واحد ليكزارسيس شبيه بهذا ليكزارسيس، غير هو ما درناش ان فوا ان، درنا غير ان هنا. اوكي دونك درنا ان وهنا مشينا من واحد حتى لاي، دونك هذا ما كانش هاد لابارتي هادي. دونك كيفاش حسبنا لا كومبلكسيتي ديال الالغوريثم اللي شفنا في ليكزارسيس 77؟ وقلنا ان العدد ديال لي ريبيتيسيون اللي غادي يكونوا هنا اللي غادي نضربوا فيه من بعد، دونك غادي يكون هنا عندنا واحد لانستركسيون، هنا جوج، هنا ثلاثه، دونك غادي يكونوا عندنا ثلاثه ديال لانستركسيون غنضربوهم في العدد ديال لي ريبيتيسيون اللي غادي يكونوا عندنا هنا. العدد ديال لي ريبيتيسيون الا كانت دونك اللي غادي يكونوا في الاول غادي تكون عندنا اون سول ريبيتيسيون. علاش؟ لان لا فالور ديال اي هي واحد والجي غادي تمشي من واحد حتى لواحد، دونك غادي يكون عندنا اون سول ريبيتيسيون. وفي لا فالور الثانيه ديال اي دونك غادي تكون عندنا اي غادي تولي هي جوج، دونك ان جي غادي يمشي واحد حتى لجوج، دونك غادي تكون عندنا جوج ديال لي ريبيتيسيون، من بعد ثلاثه، من بعد اربعه، حتى كنوصلوا لاش لان ريبيتيسيون. دونك فاش كنديروا لا سوم ديال هذا الشيء، دونك في الرياضيات لا سوم ديال هاد المتتاليه هذه هي ان فوا ان ناقص واحد على جوج. ومن بعد اكتشفنا ان لا كومبلكسيتي ديال هذه هي ان 2. علاش؟ لاننا ان في ان، دونك نورمالمون تقدر دير ان على بويسونس 2 ناقص ان على جوج. دونك هاد لابارتي هذه غادي تحيد، من هذه غادي تحيد، غادي تبقى لنا ان على بويسونس 2. هادشي راه شفناه في الكومبلكسيتي علاش كتبقى هاد التيرم. وفي الاخير اكتشفنا ان لا كومبلكسيتي ديال هاد الالغوريثم هذا هي ان على بويسونس 2. هنا غادي نكونوا شويه اذكياء، ما غاديش نحسبوا دونك بطريقه اللي هي كلاسيكيه فقط. دابا غادي نعتبروا ان عندنا اش اي كيمشي من واحد حتى لان على بويسونس 2. دونك اشنو غادي نديرو؟ تو سامبلومون الحاجه اللي غادي نديرو هي اننا عندنا هاد الفورميل هادي، دونك نورمالمون هنا هاد لا فورميل دونك هي هادي. دونك او ليو ديال ان غادي نعوضوها، دونك ان نورمالمون اشنو هو في الحاله ان فوا ان. دونك او ليو د ان اشنو غادي نكتبو؟ غادي نكتبو ان فوا ان اللي هي ان على بويسونس 2 اوكي مضروبه. دونك او ليو انني ندير ان، دونك غادي ندير ثاني ان على بويسونس 2 ناقص واحد على 2 تو سامبلومون اللي هي شحال؟ ان على بويسونس 4 موان ان على بويسونس 2 على 2. دونك هاد لي دو تيرم غادي نحيدهم، غادي تبقى ليا ان على بويسونس 4. دونك هذه طريقه ممكن تعتمدوا عليها باش تلقاو العدد ديال لي ريبيتيسيون اللي غادي يكونوا عندنا هنا، ماشي العدد ديال لي ريبيتيسيون ولكن هنا هذه كتسمى لا كومبلكسيتي، حيت هنا on parle de la complexité. هذه الكومبلكسيتي n à la puissance 4. donc la complexité في هذه الحاله هي n à la puissance 4. دونك هذه ميثود. دونك ممكن ديروا اون اوتر ميثود، مثلا تتقولوا اشنو كتقولوا هنا افون سا غادي نشوفوا ان هنا عندنا n à la puissance 2 وهنا عندنا i. دونك هذه غادي تعاود شحال من مره؟ هاد البوكل هذا غادي تعاود ان على بويسونس 2. دونك هذا شحال من مره غادي تعاود؟ دون لي بير دي كا يعني في اخر فالور ديال اي غادي تكون لا فالور ديال اي هي او سي ان فوا ان اللي هي ان على بويسونس 2. دونك لا فالور ديال اي غادي تولي هي، دونك حيت في اخر ايتيراسيون هنا غتولي اي هي ان على بويسونس 2، يعني ان جي في اخر ايتيراسيون ديالو غادي يمشي من واحد حتى ان على بويسونس 2. وشنو غديروا؟ دونك تو سامبلومون غتقولوا ان عندنا هاد لانستركسيون هادي مع هاد لانستركسيون هادي ديال لافيكتاسيون مع هاد هيلا وورد، دونك غادي تيكزيكوتاو شحال مره؟ غتضربوهم في ان على بويسونس 2 ديال هاد البوكل هذا، وتعاودوا تضربوهم في ان على بويسونس 2 ديال هاد البوكل هذا، وفي الاخير غادي تلقاو اش؟ غتلقاو 30 ان على بويسونس 4. دونك غديروا الماكس مع هادي، دونك هادي كتانيورا، دونك كتبقى لنا 30 ان على بويسونس 4. وفي القاعده ديال لا كومبلكسيتي فاش كيكون عندنا واحد الترم كونستون، يعني واحد العدد كونستونت كنضربوا فيه، شنو كيطرا؟ كان انيوليو هاد لا كونستونت هادي ما كتبقاش، وكتبقى لنا فقط ان على بويسونس 4 اللي هي اون كومبلكسيتي ماشي كوادراتيك مي كارتيك. دونك هذا واحد النوع ديال اوسي ديال لي كومبلكسيتي اللي كيكون فيه ان على بويسونس 4. دونك عندنا ان على بويسونس 3 4 5 انسي سويت. فوالا دونك هذا هو لا سوليسيون ديال ليكزارسيس رقم 78.